أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله
الله ونعم الوكيل حسبنا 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 الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع
يا خالق جل جلاله يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلال يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع يا خالق
يا خالق جل جلاله صل وسلم على النبي البارع. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. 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 اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. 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 اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. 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 اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى.
اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم اغفر لي وارحمني، اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى.